واحد الدراري غيكونوا مجمعين حدا واحد الحانوت في واحد القريه في الليل. فجاه انت غيشوف واحد السيده منقبه جايبه واحد الخيشه ولا حتى في واحد البير اللي مهجور. واحد منهم مشى كيجري عند امه باش يقول لها شنو شاف، الاخرين مشاو كيطلعوا على ذاك البير كيتحققوا مزيان اشنو كاين في هذيك الخيشه. بانت لهم هذيك الخيشه كامله كتقطر وكامله فيها الحموريه. السيد اللي مشى عند مو نوض يا ماما نوض يلاه تشوفي شنو واقع. مع مو جات لقات الدنيا طوقت عمرات بالبشر ورجال الدار كاينين، وجبدوا هذيك الخيشه. واحد منهم هبط يجبد هذيك الخيشه. داك الشيء اللي في هذيك الخيشه ما غتوقعيش وغتكون حقيقه اللي صادمه. غنمشيو الخوت لواحد الدوار عروبيه فين كيسكن واحد الحاج اللي عنده سمعه كبيره وسمعه زوينه وكيدير الخير ولاباس اللي بوك العاق، عنده الفلاحه وعنده الاراضي. المهم راكم عارفين الكمال. مزوج بواحد السيده اللي منقبه اربعينيه بحال عايشين بخير، عندهم مده طويله ديال الزواج وما جابش لهم الله وليدات، يعني ما ولدش. وهي عايشه بخير، عندها الذهب، عندها اللي حلتها حلت فمها عليها كيجيب عليها، عايشه ملكه الملوك كيف ما كنقولوا. بقاو عايشين بخير ما خاصهم حتى خير، حتى غتبان واحد السيده في هاد القصه. هاد السيده في العمر ديالها الخوت 29 عام، كانت في الدار البيضاء فجاه حتى غترجع للدوار. غتقولوا لي شكون هاد السيده؟ هاد السيده الخوت هي بنت الدوار، شدت البكالوريا ديالها مشات تقرا في الجامعه في الدار البيضاء، شدت لا ليسونس، شدت من بعدها الماستر، قلبات على خدمه ستاجات ما لقات لا خدمه لا والو، خدمات في قهوه حتى وصلت تقريبا 29 عام، عرفت راسها ما عندها زهر في الخدمه. وهي ترجع للدوار، ملي رجعت للدوار كتسول حتى عرفت هذاك الحاج، كتسول على هذا الحاج شكون هو. عاودوا لي الحاج وقالوا لي راه لاباس عليه وعنده بزاف الاراضي وعنده الفلوس وعنده هذه وما جابش الله هو مرته ووليدات. هنا غادا تكون ذكيه وغتحط عينها على هذاك الحاج باش يتزوج بها، وداك الشيء اللي تاتى ليها قاطحه ديال الحاج. هنا الحاج هنا الحاج، حاج تلاقات هي وياه ولاو كيعرفوا بعضياتهم. قالت لي الحاج لا بغيتيني مرحبا بك جي لدارنا. الحاج ما كيولدش، السيده زوينه عندها حقها في الزين. صافي قال ارا الشرع عطاني 4 انا بخيري حتى وحده ما غيخصها ما غادا تخص نجي نتزوج من حقي. مشى صارح مرتو اللي منقبه قال لها فلانه راني باغي نتزوج بفلانه ونولدوا وليدات وانا راه بفلوسي بخيري خميري، راه غتعيشي في دارك مؤززه مكرمه راه ما غيخصك حتى خير. هي اللي قالت لي هذه اللي ما تكونش ولا وما يمكنش وهذه وطن، بغى من عندها الموافقه. هي ما بغاتش تعطيه الموافقه. دازت مده طويله، شافت تعيا معايا معاها بنت الناس غتعيشي بخير ما غيخصك حتى خير، ها دارك فلوسك هذه طن ما قبلاتش. ناض مشى يدير داك الشيء اللي قال ليه راسو، مشى دا الوالده ديالو بواحد اليوم مولود ومشى عند هاد السيده اللي كانت كتقرا في الدار البيضاء 29 عام وداروا خطوبه وخطبها نامس. رجع الحاج لدارو عند المنقبه، دازت 3 ايام الحاج مختفي. وفهمني هنا البلان شنو واقع، دازت 3 ايام والحاج مختفي. مرته المنقبه جات كتبلغ عند رجال الدار قالت لهم الحاج راه مختفي لمده 3 ايام. قلبوا عليه سولوا عليه الناس صحابو وداروا تحقيقات تحريات باش يعرفوا شنو كاين والحاج فين مشى، لكن والو بدون فائده. واحد النهار بالليل من بعد هذيك 3 ايام شي شباب مريحين حدا الحانوت كيضحكوا مجمعين، حتى غتبان لهم واحد السيده منقبه ديزه وهازه واحد الخيشه فوق كتافها، وصلت لواحد البير اللي مهجور ولاحتها. ملي مشات الدراري استغربوا وخجاتهم الخوف ومشاو كيجريو لهداك البير كيطلوا، كتبان لهم واحد الخيشه اللي كبيره وحمراء وشي حاجه كتكثر منها. مشى واحد فيهم مشى عند مو ماما الوالده فيقي راه واحد المنقبه لاحت شي خيشه في البير. اش كاينه ولدي شنو وقع شنو ما فهمت والو، نوضي انت غتشوفي. مشات للبير كتلقى الجوقه امه العالمين مجموعه حدا هذاك البير. عيطوا الرجال الدرك الملكي جاو حيت تعرفوا اشنو غادي يكون في ديك الخيشه. هبط واحد فيهم
جبد هذيك الخيشه. والمفاجاه الخوت هي ملي غادي يحل هذيك الخيشه اشنو غادي يلقى فيها؟ يلقى فيها بنادم ميت مقتول. والمفاجاه الصادمه والكارثه الكبرى شكون هو السيد؟ هو الحاج اللي كان مختفي لمده 3 ايام. رجال الدرك بداو كيديروا التحقيقات ديالهم، جيبوا لينا شكون هادو اللي شافوا هذا الشيء اللي بلغوا بالجريمه. جابوا الدراري قالوا لهم شنو شفتوا؟ شفنا واحد السيده مراقبه جات لاحت هاد الخيشه، وها اللي وقع وها اللي وقع وها اللي وقع. مشاو كيسولوا على هاد المراقبه في كتسكن، عرفوها بانها مرت الحاج. مشاو عندها مع حلت لهم الباب، لقاوها كتجمع في حوايجها وباغا تمشي في حالها، يعني كانت باغا تهرب. هنا الخوت سمحوا لي غادي نقاطعكم على هاد القصه، قصه اللي معبره فعلا. وديما الهدف ديالي هو نوصل لكم ميساج وعبره من جميع القصص. اللي وصلت لهنا يكتب كومونتير، يخلي لايك على الراي ديالو في هذه القصه، واللي مابوني مرحبا به، اللي ما مابونيش تابونا باش يوصلوا كل جديد. وكبروا معنا هذه العائله ديال قصص عمر الوهابي، وكنتمنى نكون خفيف على قلوبكم. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. مشات سيدي لقاوها كتجمع، هزوها داوها، قالوا لها شنو هضرتك على الشباب اللي شافوك لحتي الخيشه، والخيشه راه فيها الحاج. كانت سهلت المأمورية على البوليس، عاودت لهم كل شيء. قالت لهم من نهار دخلت لحياتنا هذيك السفريطه وحنايا بداو عندنا المشاكل، خفتها تزوج بيه ودير لي هذا الخير كامل ونبقى الله كريم حيت ما ولدناش معاه وليدات. صافي راه واحد النهار جا من بعد ما خطبها، غفلتو ضربتو بجنويه صدرو قتلتو خبيتو. بالي بدا كينحال من بعد هذيك 3 ايام، مشيت بلغتكم بالاختفاء ديالو. بالي بدا كينحال، هزيتو درتو في خيشه وجيت لحتو، وهذا الشيء اللي كان. يعني اعترفت بالجريمه ديالها، والاعتراف خير دليل. وهنا كانت النهايه ديالها هي السجن، وتاخذ عقوبه اللي كبيره بزاف، هي واي وحده كانت كدير بحال هادشي. الخوت هذه هي نهايه القصه. خليو لي كومونتير رايكم خصوصا البنات. هاد السيد اللي بغى يتزوج علاها وقتلاتو، واش عندها حق تقتلو؟ واش من حقه يتزوج الرجال؟ خليو لي كومونتير واش من حقه يتزوج. هي الدين الشرع كيعطينا 4، ولكن واش من حقه يتزوج؟ واش هي من حقها دير ليه هاد الحاله؟ وخليو لي رايكم في كومونتير. المهم خوتي ديال نهايه القصه، كان معكم عمر الوهابي. العبره الخوت من هاد القصه طمع، طاعون، طمع كبير. باش عرفت هاد السيد غادي يقلب عليها، وهي كانت عايشه في دارها عايشه بخير، كانت تبقى عايشه ما خاصها حتى شي خير، عايشه ملكه. يمشي يتزوج حيت من حقه. انا بالنسبه لي رايي الشخصي من حقه يولد وليدات حيت ما كيولدش. والضمن هي حقها يكتب لها مثلا ديك الدار اللي ساكنه فيها، يدير لها مثلا خلصه المهم راه عندها حق، القانون راه غادي يضمن لها حقها. ناضت هي طمع طاعون، صفت عليه، خرجت على السيد ومشات للسجن وخرجت على حياتها. كنتمنى الخوت تعجبكم القصه، تهلاو ليا في راسكم. الى قصه قادمه ان شاء الله. كان معكم قصص عمر الوهابي، هانتوما على السطور. الشمس بدات كتهرب.